لماذا أنت قاس مع النساء في كلماتك؟ رأينا الآن هذه الأغنية، أنت باغية واحد بطبيعة الحال، ولمن لا يفهم اللهجة المغربية فهو يقول أن علامات الساعة قد ظهرت إذا تحكمت هذه المرأة في حبيبها. سالينا سالينا تعني انتهينا. ما الحبيب ماله؟ الحبيبة تركتك ربما لحبها لشخص آخر. لماذا هذه العلاقة القاسية بالنساء؟ هو يعني ماشي صراحة، هما جاو صدفة، ماشي زعما صدفة، ماشي مركز انه نكون دائما، لا بالعكس بالعكس. موضوع انت باغية واحد هو موضوع يعني اجتماعي وفيها message. حتى بعض المرات الناس يعني كتعجبهم الاغنية وكيشطحوا على الاغنية وهذا، وبعد ذلك يفهمون، ولكن من بعد عاد كيعرفوا شنو هو المعنى ديال هذه الاغنيه. ولكن فيها un message، الا جيتي تشوف فيها message انه الراجل لازم يكون عنده شخصيه، وبالعكس المراة كيعجبها وكتحترم الراجل اكثر اللي عنده شخصية واللي كيقول لا على الحاجات اللي ما عجبوش الى اخره. فهذا هو ال message. وبالعكس انا المرأة غالية عندي بزاف. كم عدد النساء في جمهورك؟ 80 90%؟ كنحترمهم كاملين. طيب، 2005.